السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله اليوم نهار جديد وفيديو جديد. غندير معكم واحد الفخيده ديال الدجاج بالاعشاب منسمه، وتابعوا معايا الفيديو حتى الاخر. هنا عندي فخيده ديال الدجاج بعد ما غسلتهم، ها هما درتهم في الشبكه يتسقطروا. عندي هنايا البصله، عندي هنا الشامبينيون، عندي واحد المعلقه ديال لاموطار، عندي هنا الزيت بالليا، الملحه. بالنسبه للتوابل علاش قلت لكم غندير الدجاج بالاعشاب منسمه، هنا عندي الحبق، اليازير، الزعتر، شويه ديال الابزار، الملحه، عفوا الثومه. ودابا ندير التوابل بسم الله على بركه الله. هاد الفخيدات البنات بالاعشاب المنسمه كيجيو خطيرين، كيجيو رائعين، جربوا هاد الطريقه راه ساهله. عندي هنا واحد المعلقه ديال المطار، كنخلطو بواحد المول ديال الدجاج. هنا عندي الزيت بلديه، واحد 2 معالق ديال الزيت بلديه. هنا عندي الثومه، الملحه عفوا. ملحه. نخلط التوابل ديالنا، ندير واحد شويه الماء هكا باش تخلط هاد لاموطار وداكشي. هاد الدجاج بالاعشاب المنسمه البنات راه كيجي خطير وكيجي رائع بالزيت بلديه، وفيه الزعتر، فيه اليازير، فيه الحباق. هاد الحباق عندي راه في الجرده، وكنستعملوها هكا في داكشي ديال الفران، وداكشي الا درت حاجه في الفران وداكشي كنستعملو فيها، كيجي خطير البنات. الحباق كيعطي واحد النسمه خطيره. ودابا البنات غادي ندرق هاد الفخيدات ديالنا هكا راه مغسولين، كندخل لهم هكا التوابل، الجلده اللي كتكون هنايا وداكشي كلشي غادي بحال هكايا كلهم نفس الطريقه. هانتوما البنات رانا شاده غير بالتليفون وكنخدم بيد، داكشي محكماش بزاف في هذا، كيتزعزع التليفون، غاسمحوا ليا، الله يسهل عليكم. وتفرجوا في الفيديو حتى الاخر، وبارطاجيو القناه مع الحباب والصحاب باش تشمل الفائده على الجميع. الله يسهل عليكم، وشكرا لكم على الكومونتيرات اللي كتكتبوا في حقي. هانتوما البنات كتدخلوا لاصوص فيه دوك الجديدات كلهم، كتدخلوا فيهم لاصوص. هانتوما هاد الجديدات كلهم كتدخلوا فيهم هاد المقادير وكتغطيوهم بحال هكايا. وبالنسبه للبنات البصله ديالنا، هاد البصيله غادي نلوحها من الفوق، غادي طيب مع الدجاج. وبالنسبه للشامبينيون، حيت دغيا كيطيب اللون ديالو كيتبدل، كنخليه هو الاخر، عاد كنحسب الدجاج طاب، عاد كنلوحو واحد 10 دقائق وكنطفي عليه البوطه، كنطفي عليه الفران، عفوا كنطفي عليه الفران. دابا بعد ما درت هاد البصيله ديالنا، هاد نص كويس ديال الماء هذا هو راه يطيب به الدجاج ديالنا هكا. ودابا البنات غنغطي عليه ببابي الومنيوم وغنخشيه في الفران. الفران خصو يكون منقوص، ما يكونش مجهد، كتنقصيه شويه هكا على الحد ديالو باش يطيب الدجاج على خاطرو. وبقاو معايا ان شاء الله تشوفوا النتيجه. هانتوما البنات، هانتوما بعد ما درت البصيله ديالنا والشامبينيون غيبقى هو الاخر تيطيب الدجاج شويه والبصله. دابا غنغطي عليه ببابي الومنيوم وغنخشيه في الفران.
بالنسبه للبواق البنات، راه هانتوما الجهد اللي دايره عليه كيكون الجهد هذا ناقص على من فوق لتحت. نمشي الكاس ديالنا. هانتوما البنات، ها هو الدجاج ديالنا بعد ما وجد. هانتوما تبارك الله كيفاش جا. عرفتي البنات، واحد النسمه خارجه منه ديال الاعشاب منسمه، عرفتي خطيره البنات، وريحه الحباق وريحه اليازير والزعتر، عرفتي رائعه البنات. هانتوما تبارك الله الدجاج ديالنا طاب، هانتوما ولا زبده. شوف تبارك الله كيفاش داير. هذا الشامبينيو، هانتوما باش يبقى في اللون ديالو ما كيتبدلش. هانتوما البنات هاد الطريقه راه ساهله، وبالنسبه للوليدات باش ياكلوها البصيله مزيانه للوليدات هي. هانتوما تبارك الله. ايوا اليوم شاركت معكم الدجاج باعشاب منسمه. السلام عليكم، حتى الفيديو قادم ان شاء الله. وبارطاجيو لي القناه مع الحباب والصحاب باش الفائده للجميع. وشكرا لكم بزاف، والسلام عليكم، حتى الفيديو قادم ان شاء الله. هانتوما البنات، ها هو الدجاج ديالنا بالاعشاب المنسمه، ها هو وجد. هانتوما تبارك الله كيفاش جا. البصيله ولات زبده. الدجاج هانتوما تبارك الله كيفاش جا، هانتوما راه طاب تملخ. والشامبينو هانتوما بقى في اللون ديالو، ما كنخليوه للاخر ما كيتبدلش اللون ديالو. هانتوما البنات راه خارجه خطيره. هاد الوصفه كتجي رائعه. عرفتي البنات، واحد الريحه خارجه منه ديال الاعشاب المنسمه، ريحه الحباق وريحه اليازير والزعتر، عرفتي خطيره البنات رائعه. وهاد الوصفه بالنسبه للوليدات راه ياكلوها، يزعموا عليها ياكلوها. واليوم شاركت معكم الطبق ديال الدجاج بالاعشاب المنسمه. وبسلام عليكم، في الفيديو قادم ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف على المتابعه، وبسلام عليكم.